انت تعرف قداش مرة نتربط وعمرها ما ربطية توالت عليا قد المرة هذه. كل زيارة نخرج ندلوج نقول هاي جات شيء، نرقد نخمم فيك، نقوم نخمم فيك، نقرمش نخمم فيك، نبدا نضرب في واحد نخمم فيك، وحتى في الدوش نتاع الحبس نخمم فيك. ذهبت له شيرته. الله غالب، ولدي طلع كيما امه، كي يحب يعمل اللي يجي واللي ما يجيش، ومن بعد يقعد يخلص. حازنا ما عادش حاجتها بيك. علاه؟ خاطر لقى شكون عنده الحد. هربت عليك وقت اللي هي في بالها ان انت عندك مليار. معناتها الحكاية ماهيش حكاية فلوس. باير مخلي حازمة تمشي على روحها خير. شوف حسن، اللي عملناه الكل عملناه مع بعض، عمري ما عملت حاجة من غير ما نشاورك. هذه كلمة جبرتك انت من نصر. وقت اللي ولدي مات انا مانيش في الدار، عندك انت وانت اللي لاهية بيه، معناتها حتى كان فما غلطه ما نجمش نكون انا اللي عملتها. تقوم تهرب وتخليني؟ علاه؟ انا شنو هي ذنبي؟ ملي هو في الحبس وهو يهتري بحسنه، وانت سيادتك مديته الدريسه نتاعها. زعما قاعد بحذاها؟ ما نتصورش يقعد بحذاها، اما انا خايفة لا يعمل مصيبة نندم عليها حياته كاملة.